Welcome to grade 7 unit 1 lesson 3 and 4. أحد معنى هنا كلمات vocabulary adventure adventure attic goat mountain orphan sheep airport beach bread city Egypt how long. في حاجة choose معنا choose and complete اختر وأكمل. أول حاجة معنا the is my favorite farm animal هيكون أكيد goat. تمام. this is very high عالي جدا حاجة تكون مرتفعة جدا هتكون mountain. اللي بعد كده catch a plane come home make a video call see birds walk in the mountains work hard away from at the top of by bus communicate with good at in bed live with on the phone talk to think of. في بقى كده تصريف الأفعال catch caught drink drank drunk feel felt know knew known take talk taken. ولاحظ هنا ان حرف الكي في كلمة no silent حرف كي دوت silent. اللي بعد كده السينونيم والأوبوزيت. أول حاجة مع الأوبوزيت beautiful ugly كلمة عكسها beautiful ugly old young big small easy difficult. في بقى كده جزئية choose Sally is good playing chess. واحنا خدنا قبل كده ان good بيجي معاها حرف الجر ايه at good at تبقى good at playing chess. We can not video calls using the tablets هتبقى we can yes making video calls نعمل مكالمات فيديو. When does your father home from work هتبقى when does your father come home يأتي إلى البيت يأتي إلى المنزل. في بقى كده language notes. أول حاجة take بيجي بعدها مدة زمنية زائد to المصدر. take هنا معناها إيه يستغرق وقت مش يأخذ. take هنا معنى عام بتاعها اسمه إيه يأخذ. أما هنا معناها إيه يستغرق وقت بيجي بعدها مدة زمنية زائد to والمصدر. For example I took 2 hours to do my homework يعني أنا استغرقت ساعتين عشان أعمل الواجب بتاعي الواجب المنزلي بتاعي. help هنا يأتي بعدها المصدر أو to المصدر ومفيش فرق بينهم في المعنى خالص. يعني help يجي بعدها المصدر أو to المصدر واتنين نفس بعض في المعنى بالظبط. The internet can help you communicate with your friends يعني النت يقدر يساعدك إنك تتواصل مع أصحابك. I helped my mother to make lunch yesterday يعني أنا ساعدت أمي لكي تحضر الغداء امبارح. تمام أمس. would like to بيجي بعدها المصدر برضو يبقى would like بيجي بعدها to المصدر دي برضو مهمة جدا وممكن نخسر would بأبوستروف دي. تمام. I would like to see my grandfather أو grandparents every day أنا أود أن أرى جداي كل يوم. تمام. في بقى choose بتاعنا how long does it take يستغرق وقت بيجي بعد مدة زمنية زائد to والمصدر هتبقى how long does it take to go to school. I'd like بيجي بعدها to والمصدر يبقى I'd like to travel أود أن أسافر. The question were very difficult. The opposite of difficult عكس كلمة difficult is yes easy سهل. تمام. والجزء اللي بعد كده goats ماعز تعرف ايه animals that are like sheep حيوانات مثل الخروف. orphan يتيم a child with no mother or father يعني طفل ما عندوش ولا اب ولا ام. attic يعني ايه علية المنزل او الصندرة عبارة عن ايه a room at the top of a house عبارة عن غرفة كده موجودة في اعلى المنزل. city مدينة
A place with lots of houses and shops. مكان يوجد به كثير من المنازل والمحلات. اسمها ايه؟ city. مدينة. في بعد كلمة ومعناها أو كلمة مرادفها beautiful. beautiful يعني ايه؟ جميل. بيساوي كلمة ايه؟ cute. beautiful, cute. big, large. في بقى حاجة اسمها prefix اللي هي البدال، حروف بنحطها في أول الكلمة عشان نغير معناها. happy, unhappy. important, unimportant. تمام. في جزئية بعد كده خاصة بالكانتريز والسيتيز، المدن والبلاد. كايرو، كيب تاون، ساوث أفريقيا، لندن، إنجلاند، موروكو، عمان، باريس، فرانس، سويسرلاند. في بعد كده كلمات متشابهة في النطق بس مختلفة طبعا كتير جدا في المعنى. أول حاجة معانا هنا كلمة away وaway. طب الفرق؟ دي away كلمة واحدة، أما دي away. away هي كلمة واحدة، ديت عبارة عن إيه؟ بعيد. away معناها إيه؟ بعيد. أما كلمة away معناها طريق إلى أو طريقة ليه. تمام؟ شيب، شاب. شيب اللي فيها مادة ديت اتنين إيه؟ دي خروف. أما شاب معناها سفينة. فناخد بالنا منهم كويس. في جزئية بعد كده reading listening. Listen to Sammy and Aya. Which three countries do you hear in the conversations؟ بمعنى استمع إلى سامي وآية أي ثلاث بلاد تم ذكرهم في المحادثة. أول حاجة My family lives in Cairo but my dad works in Paris, France. يعني إيه؟ عائلتي تعيش في القاهرة بس ولكن أبي يعمل في باريس في فرنسا. He goes to the airport on Sundays and he catches a plane to Paris. بمعنى هو بيذهب المطار أيام الأحد وبيلتحق بأي طائرة رايحة إيه؟ باريس. It takes 5 hours to fly there. بيستغرق من وقت قد إيه؟ حوالي 5 ساعات عشان يوصل من القاهرة لباريس. And then he catches a plane home to Egypt. وبعد كده بيلتحق بطائرة عشان ترجعوا تاني مصر on Thursday. أيام الإيه؟ الجمعة evening في المساء. He works very hard. هو بيعمل بجد بنشاط. On Saturdays في أيام السبت we play football in the park. بنلعب كرة قدم في الحديقة. And we play chess. وبرضه بنلعب شطرنج. I love my dad. أنا أحب إيه؟ أبي. And I am happy when he is at home. وأنا بكون سعيد جدا لما يكون معانا إيه؟ في المنزل. أول حاجة معانا آية بقى. My grandmother and grandfather live in South Africa. يعني جدي وجدتي يعيشون فين؟ في ساوث أفريقيا. دي اسم إيه؟ دولة برضو جنوب أفريقيا. They live next to the beach in Cape Town. بمعنى هم بيعيشوا مكان هم عايشين فيه جنب شاطئ فين؟ في مدينة اسمها إيه؟ كيب تاون. They have a beautiful house. عندهم منزل جميل، منظر رائع. We go and visit them. إحنا بنروح هناك ونزورهم. But it is a long way. بس مسافة هناك بعيدة جدا. It takes 12 hours to fly there. بيصرف مننا حوالي قد إيه؟ 12 ساعة بالطيارة عشان نوصل المكان هناك. فالمكان هناك إيه؟ بعيد جدا. I talk to them on the phone. أنا بكلمهم دايما عن إيه؟ على التليفون. But they don't have a computer. بس هم ما عندهمش إيه؟ أي كمبيوتر، أي جهاز حاسب آلي. So we can't make a video call. وعشان كده ما بنقدرش نعمل معاهم إيه؟ مكالمة فيديو. I would like to see them every day. أنا عاوز أشوفهم كل يوم. But I can't. بس مش قادرة. تمام. Where do Aya grandparents live؟ أين يعيش الجدان آية؟ فين؟ Yes, that's correct. In South Africa. They live next to beach in Cape Town. هي دي الإجابة. هما بيعيشوا بجنب شاطئ في مدينة كيب تاون. تمام؟ الجزء اللي بعد كده complete the text with these words. أكمل النص بهذه الكلمات. I am حسن. أنا اسمي حسن. My family lives in Alexandria. يعني عائلتي تعيش في مدينة الإسكندرية. But my dad doesn't work in Egypt. بس ولكن أبي لا يعمل في مصر. He works in London. يعمل في مدينة لندن. He goes to the airport on Sundays evenings. بمعنى هو بيذهب المطار أيام الأحد في مساء أيام الأحد. And he catches a plane to England. وبيلتحق بطائرة أو بيركب طائرة
راح فين؟ England. He comes home on Thursdays evening. هو بيرجع للمنزل بيرجع تاني يوم ايه؟ يوم الخميس مساء. On Saturdays I don't go to school. أيام السبت أو يوم السبت أنا لا أذهب إلى المدرسة. And my father doesn't work. وأبي لا يعمل. وعشان كده we play chess or we go to the park. إحنا نلعب مع بعض شطرنج أو نروح مع بعض إيه؟ الحديقة. On Sunday mornings بمعنى في صباح يوم الأحد we go swimming بنذهب إلى السباحة. My brother is 3 and he doesn't swim. He watches us بمعنى إن أخي عنده 5 سنة عنده 3 سنوات وعشان كده هو لا يسبح هو بس إيه يشاهدنا. الجزء اللي بعد كده read the story and put these pictures in the correct order بمعنى اقرأ القصة وضع هذه الصور في الترتيب الصحيح بتاعهم. أول حاجة معنا Heidi by Jonah Sperry. Heidi is a story of an orphan girl. Heidi دي قصة لبنت يتيمة. She goes to live with her grandfather in Switzerland بمعنى هي سوف تذهب لتعيش مع جدها فين؟ في سويسرلاند في سويسرا. Her grandfather is an old man. جدها رجل كبير في السن. He lives in a small house. هو بيعيش في منزل صغير. In the mountains بمعنى في الجبال. And he has lots of goats. وعنده كثير من الماعز. Heidi sleeps in a bed in the attic. هيدي بتنام في سرير في الصندرة في العليا في المنزل. Of the house للمنزل. She drinks goat's milk and eats bread and cheese. بمعنى هي بتشرب لبن الماعز وبتاكل ايه؟ خبز بالجبنة. Every day كل يوم she walks in the mountains with her goats أو with the goats بمعنى كل يوم بتمشى في الجبال مع الماعز. Her grandfather and Peter she sees birds and flowers she is very happy. يعني هي كل يوم بتمشي مع الماعز في الجبال وجدها مع جدها وبيتر. هي تشوف الطيور هي ترى كل يوم الطيور والزهور عشان كده هي سعيدة جدا بمنظر الرائع اللي هو هناك في الجبال. بعد كده but one day في يوم ما Heidi's aunt arrives and takes her to the city بمعنى عمة هايدي أو هيدي بتوصل and بتأخذها إلى المدينة. Heidi doesn't like the city يعني هايدي لا تحب المدينة. And she is very sad to be away from her grandfather بمعنى هي حزينة جدا إنها بعيدة جدا عن جدها بيتر. And the goats عن جدها وعن بيتر وعن الماعز يعني هي حزينة إنها راحت المدينة وسابت جدها وبيتر والماعز. Heidi has lots of adventures in the city بمعنى هايدي لديها كثير من المغامرات في المدينة. تمام؟ الجزء بعد كده خاصة بالصوتيات orphan ولاحظنا ان نلاقي حرف البي والاتش ينطق orphan مش urban لا orphan فحرف البي والاتش ينطق ف. تمام؟ Switzerland attic حرف السي هنا ينطق ايه؟ ك attic. تمام؟